لصناف فرماج يتواخذ ذ سوفوس ذو كوخام يسوفار نتمورث إدتاكو أوغاما إكرام تمطوث إكخدمن يسوفار مينوثن إثرنو ويتسخلاض وفرماج وكان أسنتفك الفنا النظام وذي سوفار إتسنونفا انتاث. 100% naturel. وكاين plusieurs façons، عده طرق ناكلوا بها الفروماج، من بينها كي ناسوسيوهم مع حاجة حلوه. الكركدي ديفلوبيناها كيف كيف مع الحرفي اللي خدمها، نقصنا لها السكر، زدنا لها زنجبيل، موديفينا شوية فيها باش تحصلنا على معجون ce qu'on appelle les confitures à fromage، c'est-à-dire معجون spécial لل fromage. كي تاكليه ما عندكش هذيك الحلاوة ولا un goût bizarre. حنا الجزائريين ما نحبوش نخلطوا بزاف، donc هذه كي تاكليه، c'est-à-dire كما قلت لكش باللي معجون، كي تاكلي تحسي شغل حاجة homogène. إكرام تخدم أكد الدقس حرفيا يخدمن أي رومي ورنا نرى يسوفار chimiques إوا كان أد سوفغن الفنا يمخالفن ولفغي ذا سناني انتيكتيا. à part les fromages، كاين خدمة تاع الحرفيين واحد اخرين اللي عندنا هنايا في موت. donc عندك le côté sucré ولا ال côté تاع ال petit déjeuner ولا كاع tout ce qui حلو، les confitures، العسل تاع les artisans، les pâtes à tartiner، لاتاي، vraiment كاع واش حاجة حلوة اللي نحبوها ناكلوها مع الصباح ولا ناكلوها في القهوة تاع العشيه، même des biscuits les diabétiques. شغل on a essayé de penser لكاع الناس. كاين du chocolat à 100% donc amer، c'est-à-dire chocolat فيه الكاكاو à 100%، donc ما فيهش سكر، donc le côté salé وين عندك les épices، الدرسه، الهريسه، les moutardes، les épices تاعنا التحتانيين هادو، les épices تجونا من بوسعاده. voilà، donc كل حاجه منين نجيبوها، mais vraiment mais 58 ولايه. par exemple les légumes lacto-fermentés، الخضر المخمره هذه فيها beaucoup de bénéfices la digestion تاع l'Algérien، وحنا on est là pour expliquer، نفهموا ال client واش لازم له ولا واش يقدر ياكل. تيكتيوين والقديشات يشفان ويكي يبويد اسني تونف وفوذ ذ تفغس إيمي صنفاكي تولى تسعة أزل.